ليش من بين كل طعمات مولر فروب انا بختار الفواكه البريه؟ لانه لما كنت صغير كنت اروح على الطبيعه والقط توت بري عن الشجره، بس مع الوقت كبرت وبعدت عن الطبيعه. كل مره بحس حالي بدي ارجع للطبيعه بفتح البراد وباخذ مولر فروب بكريمه الفواكه البريه. It's my مولر فروب. It's my مولر فروب. مولر، شكرا للطبيعه.